السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ميماتي لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ ايوا اليوم بغيت نشارك معكم واحد الحلوة الخليط. ايوا هنايا ها نتوما، ها هي درت هنايا ديك الزبدة، ديك ريطه هذه ما شاركتهاش معاكم. المهم ديك الزبدة هاد هي عندي دابا، هي راكم عارفين هادي، هاد الزبدة هاد ال marque هادي ما شاركتهاش معاكم. درت ما بغاش تصايب لي التليفون وعاد صايبتو. ها هي، ودرت كاس ديال الزيت هذا بهذاك، هذا فيه كاس وربع ديال الزيت، وكاينين 4 البيضات، ودرت شوية الملحة، وكاس ديال هذا، كاس ديال السكر به، كاس ديال السكر وكاس ديال الزيت، كاس وربع. هذا كيرفد كاس وربع. دابا ندير البيض، حيت انا هذيك قلت هذيك الزبدة كتجي زوينة، ديك الحلوة كتجي غزاله. نتوما اصلا عارفينها كيفاش كتجي على مزيناتها، وكتجي بنينه مع داكشي ديال النافع وحبه حلاوة والزبيب والكاوكاو، كتجي غزاله تبارك الله. ها هو البيض، درت 4 البيضات. الزبدة معاك بزاف مبغاش يتصايب لي التليفون، داكشي انا ما شاركتهاش معكم. حقا الزبدة راكم عارفين، الزبدة والزيت والسكر مع بعضياتهم حتى صايب التليفون، راكم عارفين المقادير ديال هاد الحلوة، راكم عارفينهم خوتي وميماتي. الله يحفظكم ويعطيكم صحيحتكم وعواشركم مبروكه، وتعيدوا وتعاودوا بالصحيحه نتوما ووليداتكم وعائلاتكم. شكرا بزاف خوتنا خارج المغرب وداخل المغرب، كلهم كيوقفوا معنا وكلهم كيحضروا معنا اللايفات ديالنا والفيديوهات. الله يحفظهم يا ربي الحبيب، الله يحفظهم ويحفظنا جميعا يا ربي الحبيب، ودخل ربي الحبيب هاد العواشر علينا بالصحة والراحة والسلم والسلام، ويحفظ يحد الباس لدوك الناس في فلسطين مساكن. الله يعمر ربي الحبيب يشوف معاهم، يشوف فيهم يا ربي. الله يعطيكم صحيحتكم. دخلنا داك البيض، ندخلو داك البيض وعاد نديرو داك، ها هو هذاك، هذا عندي كوكم هرمش، عندي كاس ونص ولا جوج كيسان، قال جوج كيسان لا ربع، كيجي فيه زوين. وكاس ديال الزنجلان محمر، حتى كاوكاو عندي محمر، تعجبني نجي فيه، يجي فيه هادشي كثير. وهذا عندي هنايا مخلط النافع وحبه حلاوة. كتجي مزيونه في هادشي. هذا عندي الزبيب مقطع كاس، هادشي اللي كاين اخوتي وخواتاتي، الله يحفظكم. هي كتعجبني يجي فيها داكشي باش كتجي لذيذة ملي كندير ديري فيها داك الشيء ديال حبه حلاوة والزنجلان، كيعطيو داك المذاق مزيون. كتجي غزاله. الخميره ها هي، كنت كندير جوج ولكن دابا نديرها هادي حيت باش تخليني نخدم على خاطري، حيت باش ما تخمرليش دغيا. وهادي فانيه، هادي منسم كتعطي ديك النسمه ديالها، خلاص راكم عارفينها. الله يحفظكم والله يعطيكم صحيحتكم، راكم كلشي عارفينو. انا غير كنبغي نشارك مع خوتي وخواتاتي، نشارك معكم الحليوه كتجي مزيونه، كتجي غزاله وبنينه بداك الشيء ديال داكشي اللي فيها، كيجي عاطيها واحد اللذة مزيون. واحد نص معلقه ديال القرفه كتجي مزيونه فيها، كتجي عاطيه واحد البنه حتى هي زوينة. كتعطيها ديك القرفه كتعطي واحد البنه مزيونه. ايوا دابا خلطنا، غنبقاو نزيدو الطحين ديالنا على حسب الطحين. انا كنديرو حسب الخليط، ما كنعبرش، كنغربلو صافي وكنجيبو كندير حسب الخليط. اليوم زدت ايوا الله يعطيكم صحيحتكم، نتوما راكم عارفين كلشي راكم عارفينه. انا غير كنبغي نشارك مع خوتي وخواتاتي وماماتي، نشاركو معكم داكشي اللي قسم الله عندنا في الدار. كان الحليوه غادي نفطروا بها ان شاء الله غدا الا بقينا في الحياة. كتجي تبارك الله وكتحط تبارك الله بزاف. انا غادي نجمع خوتي وخواتاتي وغنرجع معاكم ان شاء الله، نجمعها ونولي معاكم. الله يحفظكم يا ربي الحبيب. انا رجعت معاكم اخوتي وخواتاتي، ها هي الحلوة ديالنا، ها هي جات تبارك الله دايرة فيها داكشي زايد، داك الزنجلان والكاوكاو والنافع وداكشي. ايوا غادي ندير هذا بحال هكا، غندير هذا هنا وندير له هكا. الحلوة اصلا راه كلشي عارفها، ها هي. انا غنكركبها ونديرها تما نوريكم بلاصتها باش ما نبقاوش عاد بسم الله. نكركبها كامل نديرها في اللاطه وعاد نوريك عليها تما. العجينة كبيرة باش ما تلاصقناش. العجينة بسم الله. شي مزيان ولدينا، نتوما راكم عارفين انا غير كنشارك معاكم. نشاركو مع بعضياتنا الحليوه ديالنا وصافي. نضرب معكم هاد البلاطه دغيا دغيا بالخف نوريها لكم وعاد نخليكم حتى الاخر. خويا هادي اسهل حلوة خوتي وخواتاتي وميماتي، ساهله ساهله، ومع العلم كتجي واعرة لذيذة، كتجي غزاله، كتجي غزاله. هي دغيا داك المريشم ديالها دغيا كتسرب، دغيا ما كتديش الوقت بزاف، دغيا دغيا نزربو عليها دغيا. كيعجبني نديرها وكنكثر فيها داك المواد باش كتجي، كنكثر فيها داك النافع وداك الزنجلان وداك الشيء باش كتجي لذيذة. قديمة هاد الحلوة هادي، قديمة قديمة. الحاجة اللي قديمة هي اللي ولينا كنرجعو ليها. هاي كتجي زوينة وساهله، ما فيهاش تماره كاع، غير انا بعد الخطرات راه كاع ما كنديرها، ما كنصورش حيت ما كتخطانيش. بعد المرة دايما كتكون عندي نديرها، خليها بنادم يشرب اتاي، يشرب قهوة، كتجي غزاله. ها هي خوتي، ها هي كيفاش جات تبارك الله، راه جات مفرعه من مفروعه من الجنب على حسب فيها ديك بي كاوكاو وداكشي بزاف والزبيب. المهم كتجي لذيذة وتجي مزيانه. دابا انا غندخلها الفران. ها هي نعمر هذه ان شاء الله يا ربي الحبيب. ها هي هادشي اللي كاين. الحليبه ديالنا نوجدوها دغيا دغيا ماشي نتعطلوش، باقي عندنا شغل. الله يعطيكم صحيحتكم، ما تنساوناش partage وال like ديالكم راه مهم بزاف. الله يحفظكم، عاونوني انا بقى عندي السوايع قلالين شوية، الله يعطيكم الستر. ايه عاونونا وصافي، والله عاونونا، الله يعاونكم يا ربي الحبيب. الله ربي الحبيب يوقف معنا ومعاكم ومع جميع المسلمين يا ربي الحبيب. ايوا المهم الخوت والخواتات، تنرجع معاكم ان شاء الله باذن الله. شكرا، الله يحفظكم يا ربي. رجعت معكم خوتي وخواتاتي. ها الحليوه ديالي طابت، تبارك الله جات غزاله. هاي خرجت لي هاد الطبيصي، خرجت لي هاد، تبارك الله كتخرج بزاف تبارك الله. هانتوما جات مقارمشه. خليو الطبيصي مصايب ونوريكم ولا شوف كي جات تبارك الله غزاله، مع مكثره فيها داك الزنجلان وحبه حلاوة وكاوكاو والزبيب، كلشي مكثره فيها. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي وخواتاتي، الله يعطيكم صحيحتكم. جات غزاله تبارك الله على مزيناتها. ايوا نتوما راكم عارفين كلشي، نهار كنبغي نشارك معاكم صافي. الله يعطيكم صحيحتكم، وشكرا بزاف بزاف، الله يحفظكم. عواشركم مبروكه وتدوزوها بالصحة والراحه، ويا ربي يحبش كما كتمناو نتوما وميماتكم وخوتكم وعائلاتكم كلها. اللي عنده شي عائلة الله يعمل ربي الحبيب يحفظها، واللي مسافر الله يجيبو على خير، وخوتنا داخل المغرب وخارج المغرب الله يعطيكم صحيحتكم. شكرا بزاف بزاف. اي والله يعطيكم صحيحتكم، كلشي راه مبروك عيدكم، تعيدوا وتعاودوا بالصحة والراحة. الله يحفظكم يا ربي الحبيب، وتهلاو لي فروسكم، والى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. وما تنساوش خوتكم من البصيمه، الله يحفظكم، وال partage partage البنات، الله يعطيكم صحيحتكم. شكرا الخوت كاملين، الله يحفظكم.